أحمد بن قولي نهواه بدر جميع الورى في حسنه تواه من مثله إله العرش شرفه بالخل والقرن العظيم ما شاء الله يا ابو ابراهيم. من اسمه احمد بن قولي نهواه بدر جميع الورى في حسنه تاه من مثله واله العرش شرفه بالخل والخلق العظيم الشمس تخجل من إجرات طلعته حارت عقوف الورى في وصف معناه إن قلت بدرا فليس البدر يشبهه أو قلت شمسا فلا تحطي سناياها الشمس تخجل بالإشراق طلعتي حارت عقول الورى في وصف معناه يا عرف وادي الندى يا اهل قاصمه في حيكم قمر في قلب مأواه والبزع حنّنه والصخر لعنّنه والزين وافه الطيب والرزق والكافور من عرقه والعلم والحلم والتنبيه من بابه والمسك والكافور من عرقه والعلم والحلم والتنبيه من فاه حنت له النور Yeah.
من مكة آملا أن تسمعوا هذه القصيدة في مجد الحبيب صلى الله عليه وسلم. حبيب الله بالأنوار وافانا، فغرد الكون بالميلاد جدلانا، وأسعد الكل بالمختار مغتبطا بمولد النور بالمحمود فرحانا، فخالق الكون بارينا برحمته بخاتم الرسل أهدى الناس سبيانا، وتمم الدين جل الله أنزله بأصدق الوحي بالآيات قرآنا، به اهتدى الخلق بالآلاء واتبعت هداية الشرع في الإسلام فرقانا، بمولد النور جاء الناس شافعهم بدرا منيرا يهدي الإنس والجانا، يا أشرف الرسل عند الله قاطبة به ارتأى الناس بالقسطاس ميزانا، وأكمل الدين والإنعام أرشدنا لشرعة الله أهدى الخلق إيمانا، بمكة المجد جاء الطهر منبعثا بسيد الخلق بالأنوار لاقانا.